الحقوق والنشر والتوزيع محفوظة. عليه وقل له يوم ينشد وين حنا حاضر بجدادي الجدايد بدع العبل اللي يجي في حله حفلكم يلزم علينا بالكلام قادي. يا عيال اللي علوم الطيب فيه شبله، مسفر اللي ما يعرفه يحسب انه عادي. القصير يروح شاكر والخوي ما مله، يرتكي لو ثقل حمله ما هو من الشادي. مرة رجال مشت بالفرجله طبعا له، ما تغير سلمها عن منهج الاجدادي. مجلس للضيف والربع القريب دله، الشحم والبن. هذه النسخة للاستماع فقط، جميع الحقوق والنشر والتوزيع محفوظة. يوم ينشد وين حنا حاضر بجدادي، ولقيت محمد سلم عليه وقل له يوم ينشد وين حنا حاضر بجدادي الجدايد بدع العبل اللي يجي في حله حفلكم يلزم علينا بالكلام قادي. يا عيال اللي علوم الطيب فيه شبله، مسفر اللي ما يعرفه يحسب انه عادي. القصير يروح شاكر والخوي ما مله، يرتكي لو ثقل حمله ما هو من الشادي. مرة رجال مشت بالفرجله طبعا له، ما تغير سلمها عن منهج الاجدادي. مجلس للضيف والربع القريب دله، الشحم والبن والكبود فيه عادي. ولقيت محمد سلم عليه وقال له يوم ينشد وين حنا حاضر بجدادي، ولقيت محمد سلم عليه وقل له يوم ينشد وين حنا حاضر بجدادي الجدايد بدع العبل اللي يجي في حله. هذه النسخة للاستماع فقط، جميع الحقوق والنشر والتوزيع محفوظة. علوم الطيب فيه شبله، مسفر اللي ما يعرفه يحسب انه عادي. القصير يروح شاكر والخوي ما مله، يرتكي لو ثقل حمله ما هو من الشادي. مرة رجال مشت بالفرجله طبعا له، ما تغير سلمها عن منهج الاجدادي. مجلس للضيف والربع القريب دله، الشحم والبن والكبود فيه عادي. ولقيت محمد سلم عليه وقال له يوم ينشد وين حنا حاضر بجدادي، ولقيت محمد سلم عليه وقل له يوم ينشد وين حنا حاضر بجدادي الجدايد بدع العبل اللي يجي في حله حفلكم يلزم علينا بالكلام قادي. يا عيال اللي علوم الطيب فيه شبله، مسفر اللي ما يعرفه يحسب انه عادي. القصير يروح شاكر والخوي ما مله، يرتكي لو ثقل حمله ما هو من الشادي. مرة رجال مشت بالفرجله طبعا له، ما تغير سلمها عن منهج الاجدادي. مجلس للضيف والربع. هذه النسخة للاستماع فقط، جميع الحقوق والنشر والتوزيع محفوظة.